وحشر
قالت نملة وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير وتفقد الطير فقال ما لي أم كان وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وقال ما لي أم كان من الغائبين الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن
اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان